هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم وياكم نور من قناة نور Games One. طبعا اليوم راح نلعب Bed Wars server Cube Craft. طبعا البارحة سووا لها release و ايه راح العب سولو. اذا اني افوز اثنين ماتشات لو اكثر راح اخلي اخويا يلعب على ال setup مالتي، بس اذا اخسر باثنين ما راح اخليه يلعب. انا طبعا شباب راح العب ثلاث ماتشات. لا تنسوا ال like و share و subscribe وخليكم ويا المقطع. هو همين واحد مسويها fast generator. هسه راح يبوشونا بسرعة. ايه طماطة، احنا احمر. ها شنو هاي قاعد يسوي؟ هاك يلا شباب، هسه نشتري. هذا احطه فوق، هذا احطه فوق، هذا احطه فوق. جيب هذا، سوي هذا، سوي هذا ال defense. يلا هسه نحط هذا ونسوي fast bridge لان احنا مو منوب، نسوي fast bridge لان قلت لكم احنا مو منوب. نجي هنا ناخذ هذا، اهو همين هذا شنو؟ purple. هذا هسه هو كسر ال bed مالتي، انا راح اكسر ال bed مالته. خلينا نشوف، نسوي PvP ونشوف من هو يفوز. دروح دروح. ها شنو هذا؟ ما ينضرب، والله ما ينضرب. شنو هاي؟ يلا يلا، عادي عادي، بعد انه ماتشين. ذكروا اذا افوز باثنين اخويا راح يلعب على هاي مالتي. جيب لنا واحدة من هاي، جيب لنا هاي، وهسه جيب لنا سيف. أو لك لا، هذا نجيب نحط لنا هيج، شوف هذا نحط لنا هنا. نجيب هذا هنا هيج. يلا طبعا انا راح اشتري دروع chain حتى مو تقولون هاي انت ما قاعد تلعب زين وما ادري شنو، على مود ما يلعب. طبعا شوي انا راح استفاد لان قاعد انشر فيديو، يعني ما قاعد اخسر شي. هسه والله شنو اجيب؟ خل اجيب لي هذا الورق الزعبوط. اعطيني بعد وحدة. جيب لي هاي اثنين، جيب لي من هاي. شباب ما اريد ابني للنص لان هسه خلينا نحط هذا هنا. خلينا نسوي له base حتى ما يموت بسرعة. هسه انت تقدر تضرب؟ والله ما ادري شباب شو اسوي له. يلا هذا انقص map شايفه؟ شلون ما مات؟ شلون؟ كان على قلب واحد، ما ادري شلون هيجي راسا. طلع على قلوب زيادة. فجأة هيجي طلع على قلوب زيادة. اهو دجيب جيب. تعال اجيبه. تحطه فوق. يلا. والله هذا يمكن. والله لا، والله ما حد ياخذه غير يعني. لك لا، قال لازم بلكة جوا. شنو السالفة؟ هاي شنو هاي الالعاب؟ اصلا انا ما عندي اياها. جيب لنا جيب لنا جيب لنا جيب لنا جيب لنا وجيب لنا وجيب لنا وجيب لنا. يلا يلا تعال تعال اقتلني، تعال تعال اقتلني، تعال تعال همين اقتلني، تعال اقتلني. الله ياخذك. احمر كان مو؟ اي كان احمر. جيب لي اياه هذا، خل اشتري له pickaxe. هسه والله هو ايش كسر؟ ما كسر اي شي. هذا جبنا لك pickaxe. تعال تعال ولك تعال، جيبه جيبه، تعال تعال ولك. يلا روح انت، روح وانا هم انا اروح، بس انا اروح الغير، انا اروح لل bed مالتك. الله يطايح حظه. لك جيب له جيب له جيب له سيف قوي، جيب له سيف بيه خير، مو رايح له. دعدان اقول ليش ما اخذت هاي بلوكات؟ ليش اشتريت هذا والله مو مشكلتي. اي انا رايح له رايح له. يا يابا باش اشترالي ها هاي chain. والله شنو عبالك؟ والله انت تموت، والله انت تموت. لا والله لا ما فجرك. دعه جيب هذا، حط هذا، ودي هذا. شنو هاي؟ ما ابي اي شيء. فارغ فارغ. ليش دبان؟ انا اجيبه حتى هاي fireball ما اقدر. تعال والله ارقعك بوحدة fireball، اوديك اطيرك. هاي واحدة وهاي الثانية. يلا خلصت كلنا عليك. هسه انا شنو؟ هسه شنو اكتلك انا؟ شنو؟ شنو انا؟ انا كتلك ايه. مو عبالك ها؟ ايه هسه اخذ لك بلوكات وابني لك. روح لك لا. اي يلا روح، وانا اروح اخذ البيت. تخيل هسه هي راح يسوي spawn وعنده pickaxe. لا ليش؟ طبعا شباب هذا اخر game، اذا افوزه يلعب لك. اهو هذا اونايا ما ادري شو اسمه. ما دخل. المهم اذا افوز يلعب، اذا اخسر ما يلعب. والله مو كيفي. سويت وياه تحدي ومو كيفي والله والله والله. ايه هذا احلى map عندي، كل البي relaxed بس انا جاي هنا درعم. جيب لنا هذا، هذا حطه، هذا جيبه، هذا ودي. بدي احطن فوق. جيب لنا دروع، هذا حطه هيك. لك لا لك هو بعدني ما بادي، بعدني ما بادي. الله يطايح حظك والله، احلها والله احلها. شباب اخر مات، افوز ياخذ، ما افوز مو مشكلتي، هو سوى تحدي مو انا. سيبقى عندي 40، سألي بيها طريق. أول واحد راح إلى شكلنا راح عند الأحمر. يلا هو عنده دروع بس أنا ما عندي. ها ها بابا منو اكسره؟ الاحمر هاي يلا. ايه خوش انا اعلمك، انا هسه اعلمك. لك شنو هاي؟ شنو هذا الحال؟ حال مال بوتيتا والله. خل اروح اجيب لي هاي، ارجع لي اشتري لي سيف diamond، اطور لي اسلحة. لا يا اسلحة، واشتري لي درع، واشتري بلوكات همينة. جيب لي هذا ال weapon، هذا اني احطهم فوق. جيب هذا، هذا احطه هنا. يلا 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 بسرعة بسرعة، ترى ما عندنا وقت احنا. والله انا ما اصبر. يلا شلبت والله ما ادري. جبنا بعد وحدة. فرصة فرصة. خليك يكسر البد، كسرها. لك لا حيوان، لك انا مالتي اقوى، اقوى مالتي شلون؟ والله شنو؟ لا، خمسة. تعال هناك. جيب لي هاي. صار عندي 17. هسه وين راح نروح؟ راح نروح هناك. شنو هاي؟ يا شباب، انا راح اروح. والله هسه تقتلني. ايش عبالكم؟ غدارين. جيب جيب جيب، يلا حبيبنا، هذا نقسمها. طيب، صار عندنا مكان فارغ. يلا، هي بس وحدة. وما عندها bed، يعني مثلي اني ما عندي bed. جبنا بعد واحد، بعد واحد. لا، ده هو تجيب. هسه هسه والله يروح لها. هسه وقعها من العالم. تعاي. لا، هو اشترت القلوب، القلوب. لك yes، لك لا، هسه راح يلعب اخويا. شنو هاي؟ عادي، اهم شي فزنا. هسه شنو؟ لك ما اريد العب. okay شباب، طبعا لي هنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم. لا تنسون like، share و subscribe و peace out.